اليوم سوف نتخاطب بين ملف الإكسل وملف وورد، الملف الكتابي. نستطيع أن نأخذ مجال أو نحدد مجال من ملف الإكسل وننسخ هذا المجال ونضعه في ملف وورد جديد مكانه في السي ضمن مجلد جي. فإذا نحن برمجيا إذا طلب التنفيذ الآن ينفذ، نلاحظ سوف يظهر لنا ملف وورد بالاسم AAA، محتواه هو الجدول. فإذا هذا هو محتوى. ما هي الأسطر البرمجية التي تمت؟ الأسطر البرمجي هو متغير يطلب فيه إنشاء ملف وورد، ثم نقول له أن يظهر لنا هذا الملف، ثم نقول له إضافة ملف وورد جديد، ونذهب إلى شيت 1 في الإكسل، نحدد A1 ل B5 كوبي، ننسخ هذا المجال ونذهب بالتحديد ونلصقه في الملف الذي تم إنشاؤه، هذا الملف الذي له المتغير. فإذا هنا تم اللصق، هنا تم لصق الجدول الذي أتى من الإكسل، وهذه متغيرات يجب أن نضعها. أما في النهاية يطلب Save As، يطلب حفظ الملف، يحفظ في المكان المحدد ويغلق الملف. فإذا نحن إذا طلبنا التنفيذ خطوة في خطوة، نلاحظ وحذف هذا الملف، نلاحظ أننا نبدأ في عملية إظهار الملف. نرى أن الملف ظهر، والآن يتم إضافة ورقة جديدة. نلاحظ أن الورقة ظهرت، ونذهب وننسخ المجال، ونذهب ونلصق المجال في الملف. نلاحظ هذا هو اللصق. تم لصق المجال، أما الحفظ يعطى أمر الحفظ، تم حفظ الملف في هذا المكان. الآن سوف يغلق الملف، تم إغلاقه. الخطوات البرمجية مفيدة لنا لكي نحول الجداول إلى ملف إكسل. معكم المبرمج جورج جوزيف قسطاسون. نتمنى أن تكون هذه المعلومات مفيدة لكم لكي تقوموا بتصميم برامج مهمة تفيدكم وتفيد غيركم. نلتقي غدا إن شاء الله.